أنا وصديقتي والشيطان. في المقهى حين ألتقي صديقتي يكون الشيطان ثالثنا، يتوهج وينزل على ركبتيه ويجلس بكل احترام ويعتدل لأجل المقام، ولا يشيح بوجهه عني ولا عنها، ويستمتع باهتمام، وعينيه الشقيتين تتعلم وأذنه تستفيد، خير له من أتباعه المعاتيه العظام، فهو يجهل غموضنا ويحب انحرافه، وفي صدره متسع لكل مؤامراتنا وضحكنا والكلام. قصصنا لها طعم آخر تستحق الإنصات والابتسام، وهي دائما عنكم أنتم. من أنتم؟ أنتم موظفون عنده، تعرفون الحقيقة وتدعون الفضيلة والالتزام، تعيشون في وهم عالمه وتدعون الخوف من الإله والقيام. أخبرني بأنه لا يتعب معكم، فمن ملذاتكم يصنع رداء مأساتكم بدون أي مقاومة تذكر ولا إيلام، حتى إنه تخلى عن إغرائكم لأنكم تشعرونه بالغثيان، فتقيأ خبث فسادكم، واكتأب وتاه وبقي بلا وطن وانتماء سام، لا يعرف طعم السعادة والابتكار، بعد أن كان سيد الآلام. تخلى وبكى، وصغاره يستغفرون بلا صيام. لقد كره تاريخه المجيد، وقرر أن يستفيد ويكون من العبيد لسيداته ذوات الابتسامة المشرقة. يخلع ذهوله ويسافر معنا بعيدا، ومعه أقلامه وورقه. اللوعة والشغف يرسمان ملامحه بكل دقة. نسي الملل وكل ما أقلقه. يستمع لمخططاتنا بكل حنان ورقة، ويبتلع أنفاسه بتسارع من صدق المفاجآت والخطة. ازداد عمقا وقدرة، وتعلم إفلاطونية الفلسفة. اكتشف إنه كان أسير يسير في الضلال فاقدا للذاكرة. استرجع معنا كل التمهيدات والفتنة المبهرة. أحرك قهوتي فيبتسم بكل خبث لأكمل. تسترسل صديقتي فيلتفت لها بتوسل. حدثناه عن الحب الشهرياري، وعن نزار والأخطل، وضحكات أم كلثوم، وكيف تعدو وتسابق الظل. لبس نظاراته السوداء احتراما لكل ما ذكر وفصل، ففي التفاصيل خجل من الخجل، وتأمل في كل واحدة فينا 40 امرأة وطفل، ما عاد يعرف على أي نغمة يرقص ويعدل. أصوات همسنا زلزلت وسواسه وكيده المتغلغل. وجوهنا الفاتنة تمر بلمع نظارتيه كقوس قزح من عتمة الشبابيك تدخل. يستمع للحوريتين ويقهقه ويسجل، وهو يتحسر كيف أضاع جهوده واحترق لسنوات مع المحاربين والصولات والنكسات، وكيف فعلتم ما فعلتم بدون علمه في الانتخابات،
وكيف اغتصبتم الطفولة والقضية، ودمرت أوطان وتحزبت عصابات، وكم من قميص لطخ بدم كذب، وكم من الرؤوس فصلت من الأعناق، وكم من معتنق اعتنقتموه حتى تاه هو وسط المعتقدات، يترجى في الضمير ليقعد ويصطبر، فأمهله 9 سنوات، فشفق على كل الولادات وترحم على كل الأموات، وأسف لكل من داس الزيتون والياسمين وهاجر للمحيطات، فترك للصوص الحروب ومخططات الموت والتفجيرات، وبصق على ظلاله السابق وتاب، نظر إلينا بكل حب وفخر وقال: إذا اجتمعت امرأتان فعلى الشيطان التعلم والسكوت والإنصات. في هذه البلاد الكافرة، في هذه البلاد الكافرة لا أحد يموت من الجوع أو يقصف بيته أو مدرسته وينشد أبي يقود الطائرة. لا أحد يسكن في الشارع أو أية خيمة للحزن. في هذه البلاد الكافرة لا أحد يحتاج إلى أحد أو في نيته سرقة أي أحد. في الشارع لم أرى أحدا يقهر أي أحد أو أي أحد نهر أي أحد أو أي أحد كره أو حسد أي أحد. في هذه البلاد الكافرة لا أحد ينام بمعدة خاوية، لا أحد يعرف القر وما كان هو الحر أو السجن أو النفي أو الموت من أجل كلمة عارية. هنا في هذه البلاد الكافرة الأطفال لا يبكون أبدا على قطعة ملبس أو على علبة فارغة أو على أي لعبة مهما كانت جميلة ساحرة. وكبار السن لا ينتظرون العطاء أو من يمدهم بالعون أو أية مساعدة. هنا في هذه البلاد الكافرة لا أحد يحيا بلا علم، بلا حب، بلا كرامة، بلا حلم، وعاش بلا حرية. في هذه البلاد الكافرة لا أحد يسألك ما هو دينك، عرقك، لونك، لغتك، من أي شجرة، من أي فرع أو من أي مذهب أو أي طائفة. هذه هي بلاد الكفرة، هذه هي بلاد الكفرة. لا أحد يعرف عنترة، من هو عنترة، من هو ابن عنترة. لا أحد يفدي عنترة ويموت من أجل عنترة. اللعنة على عنترة. ليل عنترة بلا قمر، بلا نجوم وشهب، يا خالقي ما أحلكه. في هذه البلاد الكافرة قف أشارة حمراء، سر أشارة خضراء. هذه هي بلاد الكفرة. لا يوجد صائع أو ضائع على الرصيف يستجدي المار، أو من يبحث قبل طلوع الشمس في حاوية القمامة عن لقمة مصبوغة بالمرارة. في هذه البلاد الكافرة ما من أحد يطرق الأبواب وبين يديه الصغيرتين كأس أو صحن فارغ، وفي مقلتيه تسكن دمعة مختنقة. في هذه البلاد الكافرة لا يوجد عراة أو أي أحد بأسمال بالية، أو من استغل الحاجة اغتصب أرملة أو قاصرة، أو من سينتظر في الغد أمام أبواب المدارس في الفراغ يتحرش ينفخ جام ثورته. في هذه البلاد الكافرة لا يوجد العاطلون. من مال الله الصدقة يا محسنين. ملامح وطن. ينبش الليل خافق الدمع، وينكمش كلحن هارب يحرث القلب موسيقى.
يعبر الوقت نحو الفراغ، يغمس أصابعه النحيلة في حساء الموت، لاعقا غبار المعضلة على ظهر الكوكب. يوزع نكاته السمجة غير آبه للآيات التي تتلوها نعال النازحين الهاربين من وطن يتأبط الفاجعة. يقرع لأغنامه أجراسا ويطلق لرعاته رصاصا على حدود العار. وطن خريفي الملامح يوزع أنواع الجحيم على طوابير ذوي اللحى المتنافسين على حدة شفرات السواطير وبلاغة الفتاوى عن النكاح والردة والتزكية وإحصاء الراحلين إلى النعيم. يدمن النعي جنون البلهاء، يكتب في لوح المجانين قصة وأد الربيع المطلي بالدماء، حيث للموت حظوة أينما حل القطيع، وللسادة أينما حلوا أنين الجماجم وبؤس العويل. كدوا في الدعاء عسى ربكم يستجيب، فالأمر ليس بيد الأطباء ولا المخابر ولا العلماء. اقرأوا ما تيسر من الآيات ثم الصلاة، وخاصة الصلاة، فالأرض للمصلين بلا فيروسات، والوضوء شفاء. كدوا في الدعاء، فربكم وحده السميع. ربكم ليس رب الجميع، هو لكم وحدكم أنزل البلاء، أنزله اختبارا للصبر على القدر والقضاء، حبا في خير الأمم وزع القليل من النعم، أجزل في المصائب العطاء، فكدوا في الدعاء. ولا تبالوا بما يشاع عن الوقاية، لستم المعنيين بالعناية، لن تمسسكم يد الوباء. يكفي أن تسألوا ربكم الهداية فيهديكم إلى ما فيه خيركم وينأى بكم عن غيركم. أنتم المصطفون للنجاة وحدكم. أقيموا في الشوارع الصلاة، عسى البقية تنقرض، كي لا كفرة على دينكم تعترض، وتعود لكم وحدكم الولاية. فكدوا في الدعاء، كدوا في الدعاء، علكم تنزلون من السماء نبيا أو دواء. سترزق السماء ابنا من عناقيد الدعاء، ستسكب عيونها دموع فرح قمرية، ستتلوى من السعادة على سرير أمنيتها التي بعد اليأس تحققت. لا صلاة على الأحياء حتى يعتنقوا المجون ويصوموا الحياة. عاقرة تلك الكوابيس، لن تعرف إنجاب خوف واحد بعد الليلة. هذا زمن الرقص، فإيقاع الصرخات مغر يدعو الصمت للتمايل، دعوة ملحة للثأر من العواصف، لإبادة الآلهة المزيفة، لكتابة النهاية خارج أركان السلام، وأعلان الحرب برصاصات سماوية. سينتهي كل إثم، سيندثر الإثم، لن تبقى إلا الحقيقة.
محفورة كالوشم على ذراع الغيب. يا رب اضغط على زر الإعادة، أوقف بث هذه الحياة الشقاء. إثر السارق المونتاج فهو لم يعرف أبدا أين وكيف يغير أحداث الإنسانية المأساة. يا رب إن الإخراج سيء جدا، لا يليق بزمرة الممثلين الذي خلقت. أخبر ذاك المؤلف الثمل أن يكف عنا عادته السيئة بإعطاء أدوار البطولة لكل الأغبياء. عنفه قليلا كي يعدل من ذاك السيناريو العبثي ويكتب عنا ما يستحقنا لا ما يسحقنا. يا رب أعد كل الأحداث منذ البداية مع تعديلات بسيطة قد تغير الكثير، كأن تخلق آدمك كما شئت من ماء وطين، إنما حواء انزح من قلبه لا ضلعه وعجنها بالنار والهواء. فلا كتب سماوية ولا آيات متفجرات، لا ملائكة ولا شياطين. يا رب أكره أن أدعوك فتستجب، إني تمنيت ووسوستك فلا تجعلهم يرددون بعدي. آمين.